لك شنو، انا بدي احكي معك موضوع خلص. موضوع شو؟ موضوع صاحب، تعال. شو في؟ نحل لك مشاكل، اقعد. اخي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انت مو معك 150,000 ليرة؟ بلى. مو يا بدك تتجوز فيهم يا بدك تعالج امك؟ بلى. شو رايك اذا انا بعمل لك شغله بدوبل لك مصاري بحيث تتجوز وتعالج امك؟ شلون بقى؟ بسألك سؤال، كيس جدود الغاز قد ايه عم يسوى؟ جلود؟ شو بيعرفني؟ ها ها، ركز معي وفتح مخك واستوعب. معك. وبلا مسخرة وحكي وبلا طعمه. بس ولا خلص احكي شو بدك. اوكي ركز معي، رح اغير لك مستقبلك هلا. يلا. هي كيس جلود، هذا الكيس كم جلده فيه؟ جلود شو ها؟ جلود غاز، كم جلده فيه؟ شو بيعرفني؟ في 50 جلده. حلو. ليش حقه؟ قد ايه؟ 5 ورقات. هلا ركز معي منيح واستوعب. اذا جبنا 49 كيس مثل هاي، حلو؟ ايه. 49 كيس، وقمنا من كل كيس جلده. ايه. وحطيناهم كيس لحال وخرزناه، شو بيصير؟ بيزيد كيس. يا عيني عليك، يا عيني عليك، تمام هيك الشغل هو؟ تمام. هلا اذا انت اعطيتني 100,000 ليرة حتعطيني باذن الله من المصاري اللي معك. ايه. كم 49 كيس مثل هذا بيجيبوا لنا؟ ما بعرف، عيدها عيدها من الاول لشوف، ما فهمت عليك. هلا هذا الكيس ايه فيه 50 جلده. حلو. اذا جبنا 49 كيس ايه واخذنا من كل كيس جلده ايه وحطيناها بكيس وخرزناه، شو بيصير عنا؟ شو بيصير؟ كيس زيادة. حلو. هلا اذا انت اعطيتني 100,000 ايه كم 49 كيس بيجيبوا لنا مثل هاي؟ كم؟ اها، بيجيبوا لنا 408 49 كيس مثل هذا. 449 كيس. 408 49 كيس مثل هذا. ايه. لانه كل 49 كيس مثل هذا حقهم 245 ليرة. لكن النتيجة هلا شو بده يصير؟ انا عرفان انت بلشت تجن، بدك تعرف شو النتيجة. النتيجة يا سيدي بنكون ربحنا 408 49 و8 49 جلدة غاز، يعني 408 كيس غاز وجلدة صغيرة بضل معنا جلدة، هي ممكن نتركها بالبيت. ايه وقديش حقهم هدول كلهم يعني؟ هدول يا سيدي ما انت حقهم 2040 ليرة، بس 40 ليرة بدك قيمة على جنب، لانه بجوز نشتري فيها اكياس وخرزات وما خرزات، ولا تنسى من كل هالقصة انك كسبت الجلدة. الجلدة؟ والله ضرورية الجلدة. شفت كيف؟ شلون هالمشروع؟ يعني شو المشروع؟ شلون؟ هذا مشروع بيعبي الراس، لك دخيل عينك على المشروع. معناتها انا هلا شو حساوي؟ رح افرط ال 100,000 تبعي وانت حالي على السوق، بشتري بال 100,000 اكياس جلود غاز، بفتح كل كيس لحاله، بسحب منه جلده وبرجع بسكره وبخرزه واكياس وعد جلود كل هالشهر، مشان شو؟ مشان ال 2000 ورقة. لك انت حمار شي؟ لا خلص انساني هذا المشروع، ما حبيته، بعرفك ما حبيته. ساليا عندي مشروع ثاني بيفلج فلج، مشروع بقص ذهب بس خطر شوي. شو؟ تهريب. تهريب؟ تهريب، تهريب حفاضات بالي مستعملة على العراق. لك ان شاء الله بقبرك ان شاء الله، سهران كل الليل هذا طلع معك، الحقوا عليك، لك الحق على حمار رح نسمعك، قوموا لا خلصني وما حدا بعد.